السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا وفد الشيخ جبل ويا البافت السابع. شمس مرت أيام وأسابيع وإحنا نعيد نفس الروتين. أقعد الصبح من وقت وأنزل أحضر ريوق وياهم فرح، والنوبة أكمل شغلي وأصعد قبل قعدة مريم. أبغى أهتم بها أعاملها مثل بنتي، مو كأنما مرت أبو وبس. أنا أكثر وحدة تفهم مريم وتعرف شنو تحتاج، لأن فقدت أمي بعمر صغير، وبقى حسب قلبي حنيتها ودلالها. لا تتوقعون الأم مجرد كلمة أو حتى مجرد شخص، لا، الأم نعمة من رب العالمين ولازم نحافظ عليها ونقدمها على أنفسنا. المهم طبعا علاقتي بجبل جدا رسمية وماكو أي شي جديد بيننا. ما أنكر أنا بديت أحب من شخصيته القوية وهدوءه وعاصفته وقت ما يريد غموضة وصراحة، شي يجذب الانتباه وما أقدر أتغاضى عنه. أكثر شي يعجبني بيه حنيته على مريم وشون يهتم بيها وش قد يحبها، وأحيانا أحسه يشبه والدي الله يرحمه. أتذكر من شان يحبني ويهتم بيا ويسهر على راحتي. أما بالنسبة للغصون فعلاقتي بيها كل زينة، أحسها الأخت اللي ما جابتها أمي. أما باب فهي عكس غصون تماما، رغم عمرها بقدي إلا أنها تختلف عني دوم. تحاكيني بتكبر وغرور، أحسها واقفة ويا ميسون ضدي، متخذة مني موقف، بس على شنو ما أدري. واللي يسأل عن ميسون فهي تحاول بكل الطرق تسلب لي المشاكل، تسبب لي مشاكل. وحتى بالمنزل مريم بتخلي ابنها ب... تخلي ابنها علي بسيطة يبسطها ويبكيها حتى انقهر، لأن تقدر لأن تدري بي أنا أحبها وما أقبل عليها. مرات أغلس وأكبر حوصلتي، بس مرات أنفجر بيها وأتعارك، بس يفيد أبو طبع أسألوا عليه سلامته. جبل بهاي الأسابيع الماضية صار هواية تغيرات بحياتي. ما أنكر أنا كنت رافض فكرة الزواج، ويمكن تصدمون إذا لكم زين وتزوجت. اي والله، اذا مو لجل نفسي على الاقل على مود بنتي حتى ترتاح. كانت متبذلة هنا وهناك، وانا باقي روحي تفرفح عليها. اريدها يمي بس ما اقدر، لان ماكو اللي يهتم بيها ويداريها. الحمد لله وقعت بيت شمس وصارت الها الام هالبنية. دائما استغرب طبعها وتصرفاتها، يعني احسها تصنع كل هاي البراءة وطبع والطيبة، لكن بعد ما جربتها وعرفتها شنو صرت متيقن انها طبيعية. لا حب بعد حد حبها المريم نابع من قلبها. حيل احب من اهتمامها بيها وشون تداريها وتهتم بنظافتها، شي يريح القلب. والأجمل من كل شي إن مريم تعادت عليها بهالفترة القصيرة وصارت تعتبرها أمها وتبادلها الحب. الأطفال الصح ما يفتهمون شي، بس تعودهم بتقودهم غريزتهم الطبيعية، فيصير عندهم إدراك للأشخاص اللي فعلا يحبونهم أو يكرهونهم على هذا الأساس يتصرفون. أما بالنسبة لعلاقتنا الزوجية ما أنكر أنه مو بس مريم اللي تعادت على شمس، تعلقت بيها أنا هم صرت متعلق بيها، رغم أنا أقاوم نفسي بصعوبة حتى لا أضعف قدامها. أحس بتناقض حيل كبير اللي هو متعبني فوق الوصف. بداخلي أريدها، ما أريدها طيف زوجتي يلاحقني وين ما أروحن، ما أريد أخونها. ومن أحس نفسي راح أضعف أنهزم قدام شمس، أنحس انسحب بسرعة وأتركها أروح للمركز أو أشغل نفسي بأي شي أغير تفكيري وأبقى صامد بس. شمس يوم من الأيام جيت المريومة، لقيت حرارتها صاعدة. تخبلت بغيت أسوي لها كمادات دافية، بس حرارتها ما تربت هنا. كان جبل ما موجود. استوى طبل الغرفة، تلقيته وأنا شايلة مريم وأبكي. جبل بخوف، كان عندي شغل ورجعت متأخر للبيت، لقيتني شمس وهي تبكي وبيدها مريم. خفت حيل لا صاير شي، عطت بتوتر ايش صار ايش بيش تبكي. شمس بارتباك. جبل مريم سخنة حرارتها عالية وما ترغب تنزل فدوى أروح لك، خلي نوديها للدكتور نطمن عليه. جبل بتوتر أشوف مريم من حلة ما تحس حيل لزمت راسها حرار، صاير حار نار. خفت عليها لا يصير بيها شي لو شمر. أخذتها من إيد شمس وقلت لها يلا بسرعة بدلي وتعي ويانا. شمس ركضت، لبست الحجاب والعباية وإجيت أخذت مريم وحضنتها على قلبي. ونزلنا وصلنا جبل المستشفى. النوب رفع التليفون، مدى الماء خابر. انتظرنا دقايق وإجا دكتور بقى يرحب بجبل. جبل عندي دكتور عرف خابرته، قال دقايق وجايك. صعد سديت خط منه وطلع بوجهي منه بغى يرحب بيه. النوب أخذنا غرفة
فحص على مريم وقاس الحرارة. الدكتور الشيخ جبل: لا تخاف، بنتك مينة ما بيها شي غير العافية، هاي شاكة ريحة شاقة ريحاتها لذلك مسخنة، بس همدين جبتوها لهنا حتى لا تنشمر لأن كانت حرارتها كلش عالية. اكتب لها مسكن آلام وخافض حرارة حتى أمها تسوي لها كمادات دافية وإن شاء الله تنزل حرارتها وما عادها غير العافية. شمس أوف سودة علي يا مريم، حيل انقلبت عليها لين وبس تبكي. أنا بس تبكي أخذت وصفة العلاج، قال لي انتظري هنا وراح أجيب العلاج ويجي. جبل رحت جبت الوصفة ورجعت لقيت شمس قاعدة تنتظرني بنفس المكان. لعفتها بينتبه لك واحد لابس كاجوال بس صافن على شمس وهي متطير ظهرها وصاد عنه. هو عينه زرقاء، حسيت أعصابي فارت ودمي صار يغلي بصعوبة. كتبت غضبي وتغضبت الشمس وعطت يلا قومي للسيارة. شمس استغربت من جبل شبيه عصبي وضوى على عيونه حمار. يا ربي دخيلك هذا صاير كمت. قمت ومشيت وياه ما حكيت كلمة لين تعلمت على عصبيته. هاي لا أقدر أجادله ولا أعانده، بس أسايره. والله كريم صعدنا بالسيارة وقال جبل بعصبية: بالش تنزلين هسه راجعلك. رحت للولد دزيت عليه واحد يصيح له. أخذته على جهة برا المستشفى، لزمته من ياخذه عطته بعصبية لك حيوان ما تستحي تباوع على العرض غيرك. الولد يدعي شجاعة بس لا تقصد ذيك المهرة اللي بيدها البنية. أوف والله تموت. جبل هنا وصدق فقدت أعصابي، لزمته ودق بوكسيات ودفرات. نعلت والدي. أنا صدق عصبي بس حاولت أكبت غضبي ما أغصي عليه لأن مبين بعده جاهل وطايش. بس الظاهر هذول مو بشر، حيوانات وما ينفع وياهم. بس الدق انطيته القاسم الله هو بقى يتواصل ويعتذر وأنا شبعته دق. لما وقع بالقاع أخذته محفظتي، طلعت فلوسي مرتين عليه، قلت له قوم خليه يضمدوا جرحك، أحمد ربك عفتك عايش. والله دا عدتها ولا أدفنك مثل الكلب وأريد أشوفك منو يطلع وراك. شمس بقيت بوحدي. مريم متحسنة كلش وبس تبكي، ما تحسن كلش بس تبكي. النبض ضاعتها خلصت. حسيت روحي طلعت وين راح هذا جبل. أوف هسه محله يعوفني ويروح دقايق وإجا جبل وعيونه صايرات براسه. شغل السيارة انتبهت إيده كلها دم وبصعوبة يحركها. عطيته بخوف. جبل ليش إيدك بيها دم وين شنت؟ جبل بعياط كم مرة قلت لك لا تتدخلين بشي ما يخصك. شمس حاكيته أنا حكايته زرفت قلبي صدق متى تقهر. كل ما أقول تحسنت علاقتنا بدي قلبي يميل ناحيتي ويثبت لي العكس. بهاي تصرفاته شني يعني ما يخصني؟ ها يعني أنا ما أعني له شي، مجرد مربي البنته وبس. زين شنو ذنبيها؟ ليش قسمتي هيك معثرة وما عندي حظ؟ بذيك اللحظة جمعت كل الجروح قدامي وبغيت أكتم لا فقدت أعصابي وجاوبتها بدون تفكير وبقلة وعي. شنو يعني ما يخصني؟ ها جبل شنو أعني لك؟ جاوبني. جبل هاي شبيها تقبلت تشوفني عصبي وضايج خلقي. بغيت أعيض جادل، سكتت ما جاوبتها لأن أنا نفسي ما أعرف شنو جاوب هالسؤال. بقيت أسوغا وهو مو مهتم لكلامها أبد، بس داخلي بمكان يغلي من الغضب والقهر. شمس برودة وعدم اهتمامه زاد النار اللي شعلت بقلبي. بقيت أدردم وأحكي. حسيت لازم أطلع بداخلي متى أتقهر منه. جبل تعودت من الشيطان بدال المرة ألف. بدتها تسكت وما سكتت. شو أسوي؟ عطت بصياح وتاليها وياك انت غبية ما تفتهمين وتاليها وياك شلون؟ شمس والدموع تجري. ليش انت قاسي وياي هالشكل؟ ليش انا بيمن اذيتك؟ ها جبل بقلة صبر تخبل من صوتها يعلى علي ومتحاكين بدون وعي. لزمت فتشة وضغطت عليه بقوة وانا اصيحا الف مرة قايل ليش صوتك ما يعلى على صوتي؟ كل اللي صار بسببش كافي. شمس بخوف مد ايده وصار يضغط على فتشي بقوة وانا ابكي واباوع له. عروقه طافحة تريد تطق. متى تخاف انه بدا يسوق والسيارات بقت تدق هونات. حضنت مريم بقوة وغمضت عيوني وبقيت اشهق بالباجي. جبل بذيك اللحظة تمنيت اخذها الحضني وامسح دمعاتها، بس لا الوقت كان يسمح ولا المكان ولا الجو. كل شي كان عكسي. خوفها مني بهيك طريقة هدح كل حيلي.
ابتعدت عنها وبقيت أتعوذ من الشيطان. كملت طريقي وصلنا للبيت. هي نزلت وأنا أخذت السيارة وطلعت. بقيت أفتكر محتوى وين أروح ولمن ألجأ. ليش دا أسوي هالشكل؟ ليش هالأذية؟ ما أعرف. دا أحترق روحي وأحرقها وياي. بقيت أفتر بالسيارة وحاولت أهدي بركان اللي بداخلي. نارض شبيه وموجة توديني وموجة تردني. بقيت محتار بأمري. انتبهت على الوقت لقيته حيل متأخر. شغلت السيارة ورجعت القصر. الشمس بعد ما وصلني جبل ما توقعته ينزل يعتذر. أشوف شخط السيارة راح. متى قهر. أخذت مريم صعدت حضرت لها رضعة. بدلت ملابسها وانطيتها شراب خافض الحرارة وحضرت كمادات وبغيت أسوي لها. بهن حسيتها شوية هدأت ارتاحت عرفتها تنام. رحت الحمام بدلت ملابسها ووصلت. ما أكذب عليكم بتشيت شوية منين ما جبتها. حظي مصخم. كل ما أقولن راح تتعدل وتتغير حياتي للأفضل. كل شي ما يصير. كملت لباكي ولعنة الحظ. رجعت المامي وشفت حرارتها رجعت. سويت لها كمانة. تأملت شكلها ملامح حادة بلانة سودة عليه لو بيها ولا بيج أوف. قربتها مني وحضنتها وبغيت أسولف لها وأشكي لها من سوالف أبوها. قررت من يوم أهتم مريم بنفسي وبس وهو ما لي أي علاقة بأرقم وباجبه صح بس ما أتدخل بأي شي يخصه. أخذني النوم وأنا أفكر شلون ما أفكر بيه. جبت صعدت الغرفة فوق شفت الضوء مفتوح. قلت معقولة تبقى لهيج وقت قاعد. فتحت الباب دخلت صار عيني على الشباية شفتها حاضنة مريم ونايمة. تقربت منها مديت ايدي وشفت مريم الحمد لله حرارتها نازلة. وأخذت الكمادات والماي من يمها. رحت الحمام بديت ملابسي وغسلت طلعت بدت آخذ مخدتي. حسيت مريم بدت تقعد. أخذت مهتمة وحطيتها بحلقها مميتها حطيتها بحلقها. شوية قامت ترضع وهي ساكتة. بغيت لازمة وهي ترضع وردت أوخم عنها. رجعت تبكي. ظهري يوجعني أريد أمدد شلون وتاليها. قعدت على الشرباية ومديت رجليها. نمت على إيدي وأنا لازم الممة. الشمس اندابت عليها وصار وجهها قبالي. أول مرة أصير قريبا مني هالشكل. انتبهت ملامحها شفايفها الحلوة وشعرها الأسود اللي نازل انضايقة بنومتها. قد شهقة شكلها حلو وملامحها بريئة. حرام بهيك شي عمر تتبهذل وما ترتاح. صرت ألوم بنفسي من البداية. ما كان مفروض أوافق أتزوجها وأكسر رغبتها وياي. بس حسيت بداخلي أنا كنت حيل ندم لو صار نصيب غيري. أخذني النوم وأنا أتأمل ملامحها وأفكر بها الله يعلم شنو ضمت لنا الأيام الجاية. الشمس قعدت الصبح على صوت عطف تحت عيوني وأشوف وحدة لابسة ثوب وحصر بارز. كل مفاتنها وعود لابسة وياه جبة بس فاتحة وكل جسمها مبين. شعرها طويل وأطرافها لونهن أخضر. ملامحها عادية بالضرب والتخم مكياج. عبالك عروس. بس لحظة هاي شو تسوي بغرفتي؟ وش عدها تعيط ودخلت يلا بلا استئذان. زهر أول ما شفت أحب أعرفكم بنفسي. أنا اسمي زهرة أخت ميسون الصغيرة وأصير بنت خالة جبل الشيخ جبل. هو عشقي وحبي الأول الأخير. من كان عمري 15 سنة وعيت على الدنيا كنت أشوفه وما أشوف غيره. أنا أصغر منه ب7 سنوات. أول جرح بحياتي كان من سمعت بيه خطب وحدة من غير عشيرة. تزوجها وبذاك الوقت حسيت الدنيا بكبرها ضاقت بعيني. سويت هواي مخططات حتى أفرق بينهم بس ما قدرت إلا أن رب العالمين رحم بحالي وأخذ أمانته. كان خبر وفاتها بالنسبة لي أشبه بالحلم. ومن ذاك اليوم أنا صرت ساكنة القصر أعتني بمريم وداعيها حتى تقرب من جبل ويتزوجني. خاطر أهتم ببنت بس هو كان بارد وما عنده أي مشاعر اتجاهها. كأنما دفن قلبه وأحاسيسه ويا ذيك مرته العمر. ما أقولكم إيش سويت من إغراءات. خططت ما دخلت بعقله. مو سهل الشيخ ينطي قلبه لأحد. بيوم سمعت بيه خطب وراح يتزوج أنا تقبلت. شلون وليش ايش وقت وش معنى هاي من غيرها متى تغهب. اللي صبرني انه جبل مغصوب علي الخاطر ابوه قبل بهالزواج. هالشي رجع لي الامل انه استعنيت جبل وما اخسبه. بقيت اخذ معلومات واخبار من ميسون. عرفت بيضاربهم ما يحترمهم لا يعتبرها زوجته. فكرت هواية يلا قدرت اقرر شو سبب خطواتي. هاي المهم لميت ملابسي واجيت للقصر. راح اخلي جبل يكرهها ويطلقها على ايدي. ما اكون زهرة
إذا ما نهايتك شي شمس على إيدي بسيطة. أنا متعود أفتح باب غرفة جبل وآخذ مريم. بالفترة اللي راحت كنت هواية أجي للقصر وأعتني بمريم، فجبل يسمح لي آخذها، أدخل وآخذها حتى لو نايم، لأن مرات تبقى تبكي لو جوعانة لو ضايجة. المهم كنت كاشخة وإجيت شفتت على غرفة جبل على أساس أريد آخذ مريم. يا ريتني ما دخلت، شفت جبل وشمس نايمين على الشباية وبينهم مريم. عبالك عائلة كانوا يسون شلون تقول ما يريدها. مرة أوف من القهر عطت بصوت عالي: شمس بعياط، هي انتي منو وش تسوين جاية؟ شفت لغرفتي. زهرة بغرور: أنا بنت خالة الشيخ جبل أخت ميسون. شمس يجوز عندهم رس وراثة بالعائلة حتى يدخلن غرف النوم. شفت، رفعت حاجبي وحاجيتها باستعلاء: وأنا شمس مرت الشيخ جبل، ممكن تتفضلين تطلعين برا؟ ما أسمح لك تدخلين للغرفة، يلا تدخلين مو تطبين. شفت زهرة متى تقهر من كلامها النوب وتصيح وتطرد بيه، وجبل نايم ولا قعد ولا حكى شي. بساعتها بدت أروح أجرها من شعرها وأمسح بيها القاع، بس قلت مو حلوة أكبرها وهسه الكل ينطوها الحق وأضيع بالرجلين. طلعت من الغرفة وما حكيت شي. شمس هف: والله ناس ما تستحي، وشنو بنت خالة الشيخ سخونة. اي والله عبالك شي شنو منو. بقيت ادبلم ويا روحي. صديت المريم تلمست قصتها همزيا ما عدها حرارة، فاستوني انتبهت الجبل نايم بصف مريم. اجقد نومه ثقيل كل هالعياض ما قعد. شهقت فتحت عيوني عزة جبل ايش عنده نايم هنا؟ غبية شمس غبية. جبل طبعا نومي كلش خفيف وكنن قاعد من دخلت زهرة وبقيت تعيط، بس ما ردت اقعد. شي بداخلي كان يقول لي انتظر وشنو وشوف شنو ردة فعل شمس وشلون حتتصرف بداخلي. بقيت اضحك على مناقرين حيل بيها الطردة. اي والله كلش عجبني كلام شمس رغم هي اصغر من زهرة بهواي، بس تعرف الأصول وشلون توزن كلامها وتصرفها. بقيت أمثل أنا نايم. شمس بداخلي أنا متت خجل. معقولة احنا قضينا الليل كله على هيك حالة نايمين بنفس الشهباية؟ هوف. قمت الحمام بدلت ملابس وحضرت ملابس الدوام. الجبل نزلت جوا لقيت أم فرح تحضر بريوق، وقفت وياها ساعدتها. كملنا الريوق. اجا الشيخ أبو جبل وبغيت بقية أفراد العائلة اجوا يتريقون. النوب نزلت جبل نزل الجبل وأنا أحاول أشرد منه وما أواجهه. ليس ما نسيت اللي سواه الباحة ويا صعدت فوق بحجة أشوف مريم. جبل من حسيت شمس نزلت قعدت بوجهي للحمام. لقيتها محضرت لي ملابس وسبحت وبدلت ورحت وبوست مريم. هي نزلت جوا ببالي نزلت جوا شمس ببالها أبد مو يمي ولا تبوع بوجهي ولا تقرب مني. ضجت حيل النوب تذكرت. قلت يجوز هسه ضايجة من اللي صار. الباحة شربت شاي وصعدت الغرفة وراه. شمس لقيت مريم هسه نايمة بوستها وبغيت أعزل بالغرفة ولما الألعاب بالقاع. سمع صوت جبل استغربت عنده رجع. جبل طبيت الغرفة. هي بغت تعزل وما مهتمة لوجودي. قلت لها ما كل يوم صباح الخير؟ شمس جاوبت بغضب لا منا ورايح اكو اي كلام ماكو بيناتنا. جبل ضحك على كلامه. حكيت لحيتي ورفعت حاجبي بكل برود. ها يعني ما تردين يصير بيناتنا صلح؟ شمس بلعت رقيب توتر وجاوبته بثقة: ما أريد منك شي. جبل صبيت على سنوني بغضب. أحاول أكتم بصعوبة. طبيت بس ها أنتي الخسرانة. عفتها وطلعت وبوجهي للدوام. شمس بقيت محتارة شنو يقصد وليش يحكي هيك. زين أنا سويت شي زين لو لا؟ يعني مو معقولة يسحل كرامتي بالقاع وثاني يوم أضحك بوجهه وكأنما ما يصاير شي. هوف شي يريد يسوي خليه يسوي. ما اهتم بعد. جبل خلصت اليوم كالعادة شغل بشغل. تذكرت العصر عندي مشي. رجعت للقصر أبدل ملابسي. شمس بعد ما طلع جبل نزلت جوا كملت شغلي. كملت شغلها واجت أم جبل عرفتني على الزهرة على أساس ما صبحت بوجهي البومة جنها أخذتها. سبحان الله النوب صعدت المريم أهتم بها وأبدلها وأوكلها. الحمد لله اليوم أحسن بهواي من البارحة. النوب صعدت لي البومة وبقيت واقفة متخصصة. زهرة رحت غرفة جبل وتخصبت. شمس كانت تبدل المريم ملابسها وقلت لها بغيور يلا أعود انطيني بنتي مريم أريد ألاعبها شوي. شمس لا بعدين رفعت حاجبي وعودت حلقي. شنو عيني منين اجت بنتك يلا؟ والله زهرة هي شنو ما تبدين. اي انا كنت هواية اجي للقصر على مود وابقى اهتم بيها واداريها المريم، ولو مو دراستي قعدت يمها ليل مع نهار من قد ما احبها.
شمس هاي تحكي تقبلت جاوبتها بقلوب حبيبتي هذا بالماضي، هسه مريم صار عندها أم وهي تهتم بيها وتداريها، نشكر خدماتك بس حاليا ما محتاجينها بشي. زهرة متى تقهر يبو هاي شقد صلفة ولسانها طويل ومت مثل لام ميسون من تقول عليها ساحرة. جاوبت بكل برود وقلبي مشتعل نار، حبيبتي إذا جبل عطف عليه شو تزوجك حتى يرضي أبوه، لا تعشمين روحك وتتحملين، راح يخليك مرته من صدق، ترى كل رجال عنده ماضي. رمزت لها بخبث وعفتها وطلعت. شمس بغيت متفاجئة مصدومة، هاي ايش مدريها بطبيعة علاقتي ويا جبل وشنو تقصد كل رجال عنده ماضي، معقول اكو شي بينها وبين جبل؟ زاد زين إذا صدق أكو كان ليش جبل ما تزوجها إلها؟ خرب يومها، خربطت كل تفكيري. يا رب شو أسوي؟ بقيت أفكر بحيرة، وأنا اللي قدرت أوصل له إنه الحقيقة أكيد راح تبين من طبيعة تعامل جبل ويا زهرة، وراح أراقبها وأتأكد بنفسي. جبل دخلت القصر وبوجهي صارت الغرفة مالتي، شفت شمس بدها تلعب مع ميوم، قلت لها راح أطب أسبح حضري لي ملابس بسرعة. شمس جاوبته بكل برود، يما مريم قولي لأبوك ملابسك جاهزة بالحمام والخاوي موجود على الباب. جبل رفعت حاجبي متعجب، هاي أكيد تقبلت عفتها ورحت للحمام. كملت سبح وبدلت وبقيت أجهز بنفسي ساعة سبحة وعقال بس بعد سوالف شيوخ. شمس رحت المطبخ أسوي شوربة لمريم، متعودة كل يوم بهيج وقت أنزل أسوي لها شوربة وأكلها. إجت يمي البومة خف زهرة اليوم ما تغديت زين وأحس مصاميني قرقبت. نزلت المطبخ آكل فد شي، لقيت شمس واقفة على الطباخ ما أدري إيش تطبخ. بنفس اللحظة نزل جبل صارك بغلي رحت أسلم عليه. جبل حسيت راسي يوجعني، قمت كملت تبديل ونزلت جوا أريد أقول للشمس سويلي شاي. صارت بوجهي زهرة، صار هواي ما شايفها بالفترة الماضية. هي بقت تهتم بمريم تعطف عليها، أنا نفسيتي كانت حيل تعبانة فما كتبت بخاطرها البنية شغل شخصيتها حلوة ومرحة، بس أنا أعتبرها أخت وبس ما نفكر بيها غير شي. فهم تصرفاتها تجاهي كلش واضحة، بس أنا دوم أتجاهلها وما أهتم لأي شي تسويه. تقربت مني وسلمت. زهرة بابتسامة عبيضة، لو شيخ جبل شخبارك؟ جبل بكل برود هلا بيه. زهرة شخبار دراستك وين وصلتي؟ زهرة بخير الحمد لله، هاي آخر سنة وتخرج. جبل بالتوفيق إن شاء الله. شمس صلوات قاعدة تتخرج اللي يسمعها يقول دكتورة صخونة، حتى صخونة شرطة مايل قدامه ولا لبس هي خزي. أعوذ بالله بغيت أتردم وأطقطق بالأماعين البيدي، أريدهم يحسون بوجودي ماكو. جبل انتبهت لشمس حركاتها صارت مو طبيعية، أشوفها تردم ما تدري شو تقول وعينها علينا، وضحكت بداخلي معقولة تغار علي؟ هي تغار ليش حتى ما تغار؟ شنو قليل الشيخ جبل؟ شا بسيطة يا شميسي. حكيت لحيتي وقلت الزهرة بنت خالتي شنو راح نكمل حكينا واحنا واقفين؟ زهرة بتعجب حيل فرحت من حكي جبل وياي، هيك معناتها يريد يبقى يسولف وياي وياخذ ويعطي، يجوز صدق ما مرتاح بزواجه ومتندم اوف لو تصير الي والله دللك وما اخليك معتاز شي. جاوبته بفرح اي جا راح اسوي شاي واجي. جبل احاكيها وراقب شمس اللي فتحت عيونها ورفعت تك حاجب. اضحك جاوبتها والله واجاوب وقته، هستوني كنت نازل اقول للشمس تسوي لي شاي. زهرة دقايق ويكون يمك تامر امر. رحت المطبخ وانا اتمخطر وشمس بغت تحمس بروحها. شمس كتني القهر، شا اذا هاي تسوي له شاي وتقعد تسولف وياه وتتمايع. يمه شا انا علما ما اخذني اصخامل هيك قسمه. اي والله اخذت شوي شوربة ومريم وعفتهم وصعدت خلي ياخذون راحتهم. هي عيني كانوا متفارقين ومشتاق لها البومة. جبل ضحكت على غيرة شمس بداخلي، فرحت لأن بهذا موقفها اتأكدت عندها مشاعر تجاهي وممكن تكون تحبني. صح اللي سويته غلط لأن استغليت وجود زهرة حتى أكشف حقيقة مشاعرها تجاهي، بس أنا ما أذيت أحد. من صعدت الشمس أنا قلت للزهرة خلي شاي غير مرة لأن تأخرت على المشية. عفتها وطلعت بدون ما أسمع جواب. زهرة قهرت حيلين عافني وراح، بس قلت يجوز صدق تأخر بعد شيخ ولازم يروح قبل الدوام الوادم. المهم قدرت أقهر شمس، مو لازم ينجح مخططي كله بنفس اليوم. الصبر حلو.